اهلا وسهلا، مرحبا بكم. شكرا جميعا من اي بلد كيدعم هذه القناه، شكرا لكم. غادي نتكلموا دائما في ايجابيات وعلاش خصك تجي لكندا. هذا موضوع كيهم الناس المترشحين ولا عندهم هذه الرغبه في الهجره الى كندا ولا كيبيك ولا اي مقاطعه. موضوع مهم سيرتو في ظل هذه التغيرات اللي واقعه حاليا. تكلمت في حلقات سابقة أن كندا باغا أكثر من 1,200,000 مهاجر، ماشي باغاهم لله، باغاهم لأسباب جيوستراتيجية، اقتصادية، سياسية، اجتماعية، جميع النواحي محتاجة لهاد المهاجرون باش دير لا غولونس ايكونوميك، النهضة اقتصادية، لأن ما عندهاش خيار آخر. غادي نتكلموا كنتكلموا علاش خصك تجي وتستغل هاد الموجه باش تدخل من هاد المهاجرون هادو اللي كتستقطب فيهم. راه البرنامج اونكور، راه خدام، يعني في طور تنفيذ من 2021، من بداية السنة راه بدأ. يعني الناس اللي عندهم هذه الرغبة كاينين طرق، قدم على عقود عمل، هذه طريقة أسرع وأرخص وأأمن. عقد عمل أحسن لك، علاش؟ لأن ما غاديش تستنى في لونطري اكسبريس. بغيتي تدخل كمقيم دائم بلونطري اكسبريس وبرامج أخرى كتقدر تسنى سنة، سنتين، 3 سنوات، انت والكفاءات ديالك وانت والمقاطعة ديالك وانت وسوق الشغل ديالك. اما عقود العمل انت والمهنة ديالك كتقدر تجي على شهرين، 3 شهور، 4 شهور، 5 شهور. وعقود العمل ما كيطلبوش شي كيفاش نقول دي كونديسيون، شروط صعبة، ما كيطلبوش بحال لونطري اكسبريس. خاصك شروط اكثر واكثر طلبا. علاش؟ لان كيف شرحت في الحلقات على باب كندا، خصك كفاءات، خصك دي اختبارات اللغة، خصك تكون متمكن من الفرنسية والإنجليزية، خصك يكون عندك خبرة، نوع العمل ديالك، مستوى التأهيلي ديالك، السن ديالك، كلهم هادو كيعطوا نقاط أكثر باش يقدروا يقبلوك وتسنى المقاطعة. من المقاطعة أنت غادي تقدم ليها. أما عقود العمل اللي كننصح بهم الناس دائما أسرع. انت انفيرمي، ممرض، ممرضه، شفتي عقد عمل، ابليكيسي، قبلوك، كتدخل في الاجراءات، كيقدروا يطلبوا لك تيست لينغويستيك، اختبار اللغه باش يشوفوا المستوى ديالك. ما يطلبوش لك مستوى ديال طبيب ولا مهندس، يطلبوا لك انك تتواصل كمان. غيقبلوك، يصيفطوا لك لوفر دومبلوا في المشغل، غيقبلك دير الاجراءات، تقدر تجي في 3 شهور. سيرتو هذه كميادين بريوريتير، يعني مسرعه. الصحه وي، راه كاين حتى النقل، تكلمت في حلقه دابا، راه بدا كاينين اكبر شركات ديال النقل باغا سائقين مهنيين، باقيين الناس ني اجون لوجيستيك، ديسباتشر، يعني منسق عمليات، باغي كاع الناس في قطاعات النقل، ولكن الاكثر السائقين المهنيين. راه طالبه يد عامله كثيره. رجعوا لباب كندا، راح تلقاو الحلقه خاصه وتلقاو الاستماره باش تسجلوا فيها وترسلوا مباشره للشركه الغوسورس هيومان ديالهم. ما كاين لا وسيط لا والو، يعني مجاني. فك الشروط وقبلوك، يتراسلوا معاك ويديروا لك الاجراءات. ما فك الشروط ما غاديش يجاوبوك. هادشي علاش كنتكلم لكم على هاد الامور هادي. شرحتها شرحا سريعا علاش خصكم تجيو الناس اللي كتفكر وتجي لكندا. لان كندا باغا تستغل، ما باغا تستغل، باغا تستغل الكفاءات والمهنه والخبرات ديالكم نتوما المهاجرون ولا الناس اللي كتفكر في هذه الرغبه الهجره. خاصكم نتوما تستغلوا الموجه. علاش؟ ان كندا فيها كوميم بزاف الامتيازات. كيف تكلمت في الحلقه السابقه، كاينه الصحه. الصحه موضوع كبير وعائق في الدول العربيه والدول الاخرى. كاين الامان والسلم، تكلمت فيهم. كاين المساعدات الاجتماعيه، وي، المساعدة الاجتماعية متنوعة ومتشعبة. كاين التعليم، كاين التدريس، كاين حتى التدريس في الجامعة، التعليم في الجامعة. كاينين بزاف الجوانب، من غير انك راه ممكن بالنسبة للناس ما تشوفوهاش نظرة سوداوية. راه كاينين سلبيات في كندا، راه ننطلقوا من هذا المبدأ. كاينين سلبيات، ولكن قارنوهم بالسلبيات ديال الدول ديالكم، سي سور غادي تلقاو كندا احسن. السلبيات كالجو، كالضرائب، وي، ولكن راه كاينين ايجابيات. راه الميزان ديال كندا طالع. علاش خصكم تجيو هنا؟ لان علاش خصكم تجيو؟ علاش كان الناس اللي عندهم هذه الرغبه ويستغلوا هذه الموجه، حيت كاين اللي ما كيفكرش في الهجره. كنحترم هذا الراي، كله كيفاش كيفكر. انا بالنسبه للناس اللي عندهم هذه الرغبه هذه، يغير من الحياه ديالو ويشوف مستقبل افضل. هنا في كندا كتقدر تحقق شي امور اللي ما تقدرش تحققها في البلد ديالك. واخا كاينين
عراقيل بعض المرات، ولكن ماشي من نفس العراقيل. نعطيكم كمثال، درتي شي مشروع هنا، ماشي ديك القضيه خصي، ما كاينش اللوبيات بديك المعنى بحال في الدول العربيه. عندك شي اون مارك ولا شي حاجه، درتي شي مشروع شي منتوج وبغيتي تطرحه في السوق وبغيتي ماشي مشكله، كاينين تمعونات، كاينين الدوله الكنديه، كاين برامج وديال المقاطعات كيساعدوا هاد لي زونتربرونور، كيفاش كنقولوا المقاولون، كيساعدوهم ماديا واعفاءات ضريبيه. دابا شي حلقه نتكلم فيهم، موضوع مفصل. وي ما نظنش عندكم في البلدان العربيه ديالكم ماشي كريدي، ماشي دين، نو سيفونسيون، مساعده بلا ما ترجعها، سيفونسيون مساعده ماليه لبعض المشاريع وبعض المقاولون، واعفاء ضريبي كاين. سيرتو انك تبغى تستثمر خارج مونريال، يعني تمشي لهم لمناطق اللي كنشجع عليها الناس حتى في كيطبقوا كيقدموا على عقود العمل، خرجوا على مونريال، خرجوا على المدن الكبيره. راه عندك تقريبا حدود ديال 70% تلقى عقد عمل في النواحي، الضواحي ولا البوادي ولا المدن الصغيره على مونريال. حيدوا ديك العقليه. حتى الناس هادو اللي هاد الموضوع اش كنتكلم عليه، حتى راه بداو كاين واحد البرنامج، ما كنتكلمش لله دائما، كنعطيكم مستجدات. خرج كنتكلم كيباك وكندا بجوج او ميم طون. خرج لو بيدجي، كيفاش كنقولوا الميزانيه ديال الدوله، يلا خرجات البارح، والناس ما ردوش ليها البال اللي في هذا الميدان وداك الشيء. عملوا واحد الملايين دولارات، يعني الملايير بالنسبه لكم نتوما، لهذه النقطه هذه ديال تشجيع المقاولات الذاتيه والاستثمار والابتكار. داروها في الميزانيه ديالهم. ما نظنش ان في الدول ديالكم كيديروا ميزانيه ديال جو سي با واش 150 ولا 200 مليون دولار، يعني 200 مليار مغربيه، يعني 180 مليون اورو بالنسبه للدول العربيه. لاش؟ لهاد المقاولون وهاد اصحاب الابتكار المهم، عندك شي مشروع ولا شي فكره راه غيشجعوك. مقاولون ذاتيون، خذ اي مثال، غادي تمشي تصنع اي حاجه، دير مشروع صغير، فكره مزيانه، كدير ايتود دو مارشي، الناس راه عارفاني في هذا الميدان هادو، وكي ابروفي ولا يعني اللجنه، ولا يعني ماشي ديك اللجنه البيروقراطيه، نو. هذا ما غاديش ندخل في التفاصيل انكم باقي ما كاينينش هنا، الا راح او ميم طون اللي عنده شي فكره راه يقدر. كاين واحد البرنامج خاص في الهجره، خاص بالناس اللي عندهم هاد الافكار، ابتكار ولا مقاولات ذاتيه، مشروع كيعم بالفائده على المجتمع. راه كاين برنامج خاص بهم، واخا ما يكونش عندك مؤهلات عاليه، راك تقدر تجي كاونتربرونور مستثمر لكندا. راه كاين برنامج فيدرالي، رجعوا الحلقه على باب كندا، راه كاين كيفاش كتطبق عليه. علاش كنشجع في هذا؟ هنا كيعجبني بحال هاد الامور مني، واخا كننتقد كثيرا شي امور انا في كندا، ولكن ملي كتكون شي حاجه حسنه وايجابيه خصها تقال. حتى نعرف الدول العربيه، ما عرفش انا الدول الخليجيه الله اعلم، ما نظنش، لان العقليه نفس العقليه. ما يمكنش يخصوا من 200 و 180 و 150 مليون اورو باش يشجعوا شباب ولا اي حاجه باش تجي تستقر وتعمل مشروع، ويعطوك اعفاء ضريبي ويعطوك سيفونسيون، ماشي كريدي، كنقولها سيفونسيون، مساعده ما كترجعهاش. سي سور راه كاينين شروط، خص يكون المشروع ديالك كيتقبل ويكون فيه الفائده على المجتمع وعلى المجتمع الكندي ولا المجتمع الكندي، سي سا، وتشغل الناس. دائما كترجعوا الموضوع ديالنا كندا بهذا المعنى. في هذا الموضوع هذا راه ماشي لله كيعملوا هذا الشيء، بغى افكار جديده وباغيين يستثمروا، سيرتو الناس اللي عندهم هاد المشاريع في هاد الادويه، بيوشيمي، هادشي الفارماسيوتيك، هادشي الصيدله، هادشي لي ماسك، هادشي كاع الميادين هذه اللي جايه كتعلق بالصحه، كتعلق بالبيئه، باغا هذا النوع. انا شفت البيدجي ديالهم وهذا المشروع شفتو وتكلموا عليه حتى في الاخبار هنا، وداك الشيء شرحوه فصلوه في المواقع الاقتصاديه ديالهم. يعني كدير واحد الاستراتيجيه من هنا لقدام. ما بغاش طيح في الخطا اللي كنا تكلمنا عليه، انما كلشي المصانع ديالهم وكلشي داك الاكتفاء الذاتي، الامن الغذائي ديالهم مشى للشينوا والدول ناميه، ما رجعش لهادشي، كيردوا فيه. علاش خرجوا بهذه الميزانيه؟ يعني باغيين يشجعوا الاستثمار هنا والابتكار ويصنعوا، لان باغيين يولي عندهم اكتفاء ذاتي
في شي ميادين اللي عندهم فيها نقص. فرصه، هذا البيجي هذا راه نعطي لكل شيء. يعني هذا المشروع ديال هذا كمثال، راه كاينين امثله كثيره الاسباب اللي تخليك تجي كندا، ولكن هذا كمثال ركزت عليه باش نشرح. حيت كاينين الناس سيرتو الدول العربيه عندهم هذه العقليه ديال التجار وديال البيزنس وكل شيء. لا، عندك فكره زوينه، عندك فكره كترجع بالخير ومفيده، وبقاو يديروا دراسه ميدانيه ايتود دو مارشي، ولقاوها سا مارش، راك ممكن تجي بها. وحتى لانك انت كتسمع الحلقه من هنا، رجع البيجي فيدرال ولا البيجي ديال كيبيك، راه كاينه هادي، كاين دي سيفونسيون سيرتو في المناطق خارج مونريال. تقدر تعمل مشروع دير له ايتود، سي سا مارش وقبلوه راك يعطوك سيفونسيون اعفاء ضريبي، جو كروا مع 3 سنين اعفاء ضريبي كنظن. هادشي غادي يدخلوا له بالتفصيل الناس اللي مهتمه بهاد الامور هذه من الاسباب. لان من هاد الامور ديال انك تخلق شي فكره ولا شي منتوج ولا شي مشروع بدون اي شيء بفكره، ما نظنش عندكم في الدول العربيه ديالكم، ما نظنش. انا بفكره خصك عراقيل ومساطير وطلع وهبط، وخصك تمويل. كتظن التمويل، انا ما كنقول مشروع، سيبوزون المشروع ديالك انت كفكره بغيتي تصنع شي حاجه كتخص شنو هو اللباس ديال لي زانفيرميير ولا كمثال، انا كنقول هذا كمثال، واحتاجيتي 400 ألف أورو، راه يدعموك ب 400 ألف أورو. ما كنهضروش هنا ب 1000 أورو ولا 2000 أورو، داك الشيء راه ماشي الدول نو. يعني المشروع اللي يوصل لك حتى 300 ألف أورو 200 ألف أورو سا ديبون، راه يعطوها لك، يشجعوك ويديروا لك تمويل دائما بشروط وبضمانات. ما تسمعش بحال هذا الكلام وتصحاب راه اوبن، نو، راه كاين شروط وضمانات، كون صدق وتكون داكشي كما هو سي سور. ما نظنش في الدول العربيه ديالكم راه يعطوك 100 ألف أورو 200 ألف أورو وما تردهاش. هذه من مستحيلات كل شيء الدول العربيه بدون استثناء. علاش؟ هذه فكره زوينه ديال كندا، كنشجع عليها. هذه من الاسباب اللي تخليك تفكر تجي تستقر في كندا، زائد على الاسباب الاخرى اللي تكلمت عليها في حلقات السابقه. هذا موضوع كيهم الناس اللي فيه عنده هذه الرغبه هذه باش يدير عنده شي فكره وبغى يستثمر وبغى يدير شي مشروع كيعم فائده. هذه راه فرصه، موجه من الموجات اللي عملوها لاستقطاب العمال والافكار والناس اللي عندهم عقليه تجاريه ولا عقول دي طالون. ماشي بالضروره تكون موظف، تكون تنتج ولا تبتكر. راه كاين هذا الموضوع هذا كنشجع عليه كندا. ما نطولش عليكم، شكرا لكم والى اللقاء.